السلام عليكم حبايب، كيفكم؟ يا جماعة امبارح في رسالة هيك، كذا رسالة، كيف كنت عم تراقب سارة وفجأة راحت سارة، يعني ما في دقائق انه دغري صار هذا الشيء. حبايب القلب، انا ما كنت عم صور انستغرام، انا كنت عم صور فيديو على الموبايل، وبس خلصت نشرتهم كلياتهم. عرفتوا شلون؟ لانه ما فينا نصور story، story بياخذ 3 4 ستوريات بعدين يوقف. فصورت تقريبا فيديو ونزلته على الانستغرام، فنزل ورا بعض، يعني هي القصة مش ورا بعض انما في فرق ساعات بس، لكن نزل. okay حبايب، انا هون بالغرفة لحالي. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. من بعد الفيديو اللي شفته اليوم ومنتجته، بصراحة أنا صرت أشك إنه سارة مخاوية وعم تتفق يعني مع اللي مخاويته أو اللي متلبسها. يعني فاتت على الحمام، صار لي ساعتين عم دور هي الدمية، ما لقيتها بالبيت كله، ما لقيتها يا بشر. فأنا عم وطي صوتي. اليوم بدي أعمل حالي نايم يا جماعة، لو بدي أسهر للصبح بدي أعمل حالي نايم. إذا رجعت فات بدي أمسكها بالجرم المشهود إن شاء الله، إذا الله راد. ادعولي ما يصير معي شي حبايبي. أو مشان موضوع البانيو، في كتير ناس عم تسألني على موضوع البانيو. خالد افتحوا افتحوا حبايبي. يعني حاسس انه اذا قربت عليها راح يتأذى، راح يتأذى في شيء، راح يتأذى. مش خايف علي، اقسم بالله ماني خايف على حالي، انا خايف حموزي وهي المخلوقة. صرت خاف منك بحكي.